Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. ملي كنت كنفكر غندير هاد لا فيديو ما كنتش غادي نكون هنايا حيت كنت نورمالمون du 6 au 13 افريل كنت غادي نكون في المغرب. كانوا عندنا لي فاكونس دو باك، كنت غادي نمشيو حنايا كاملين اون فامي، غادي نجلسو اون سيمين او ميم وي فوالا سيتي du 6 au 13 دونك كانت سيمانه كامله من الاثنين للاثنين. مي ما تمشي غير فين مشاك الله دوكو اي سيتي هبطه سبيسيالمون باش نوجدوا الشهيوات نتاع رمضان انا وماما، حيت فوالا صافي دو بيان انك كتوجد داكشي ديالك تاع رمضان. ديك العام جو سي با واش درتو، مي العام اللي قبل اون 2018 كنت درتها. بون غادي نخليكم مع كيلكو سيكونس هنايا نتاع التوجد. فوالا دونك هذا النهار قررنا اننا غادي نديرو سلو مجموعين انا وماما ويام. اوكي حنا بعاد كل وحده فينا ببلاصه، مي نوبيش اننا يمكننا نوجدو نديرو ديك لومبيونس وديك الاجواء نتاع رمضان وحنايا كاملين في الدار. دونك هذا النهار غادي نصوبو سلو بحال اللي قلت لكم. خليكم معنا. اللوز كنشريه تيكون ديجا مسلوق مزولين له القشره وداكشي. هذا العام اكسبري شريتو بقشرتو باش ندخل معايا ايناس وملاك لي بريباراسيون كوم سا يبداو يعيشوا حتى هما ديك التحضيرات والاجواء نتاع رمضان. On va laisser refroidir un peu. Donc l'activité de هذا النهار مع الدراري هي اللوز. On doit enlever la peau. خاصنا نزولو القشره. Non, moi j'aime la peau. Toi tu aimes la peau et ouais d'abord il faut enlever la peau. Voilà donc هانتينا كتجي top. Voilà. Ah oui, tu mets l'amande d'un côté et la peau de l'autre. Ok? D'accord. Ça marche? Ça marche. Là on parle toute une journée en arabe. لا هذيك غدا اللي غنديرو التشالنج. هاك نتينا بارك عليك. هاك بيضة. C'est pas vraiment chaud. Tu dois pas manger. Mais non, c'est pour le gâteau, Valérie. Yalla, vas-y. Tu m'auras fait. En fait, c'est facile. Bah oui. Pourquoi là, c'est chaud? كتاكلها كتقشرها وتاكلها.
الفول. صافي. يلا كمسا اون بريبار حدود رمضان ياك. لا بروميير ايطاب درناها بحال شتيو ولا فهمتيو. خصنا كيلو ديال اللوز. هذا الكيلو هذا هو اللي غادي نديروه في قلب السلو. دونك سلقته دابا غادي نغسلو وغادي نديرو ينشف عاد نقليه. اي زدت 250 غرام ولا ربعه باش غادي هي اللي غادي نهرمشوها ونزوقوها من الفوق. فوالا على خاصنا نغسلو باش نقولوا لهم ديك الكحوله ديالو. Et je peux vous dire que le Bnat, elles ont adoré. Donc غنخليه يبس. في الاول غادي نديرو في هادي في الباسوار. ابري جو بونس غادي نفرشو على شي فوطه ولا بابي اي ندوزو الفرص. ما خاصوش يكون فازك ملي تجي تقليه في الزيت. دوكو اون فا فورسي لي شوز اي غادي نخرجوه لا تيراس. باش درنا الرونديفو تاع هذا النهار قلت لماما، قلت لها عافاك ماما صيفط لي قولي لي شنو خاصني نوجد كومسا باش ملي نتلاقاو مع الثلاثه يكون ديجا الخوامات ديالنا واجدين. دونك غادي نخليكم مع لوديو. المهم ماما تنصات عليا حيت كنت كنقول لها تعاود لي بزاف ديال النوبات تالي. المهم هذيك حكات عليا انا لا الحدقه الا لا غتوجد كيلو ديال اللوز غتسلقو وتنقيه وتقليه. عامل كيلو ويباع باش كيلو غادي تغليه في قلب سلو وربعه غتخليها باش غتزوق سلو من الفوق باش غطحنها حتى هي وتزوق بها سلو. وكيلو ديال الزنجلان غادي تحملو وكيلو ديال الطحين غادي تحملو وجد النافع وجد الزبده وجد الزيت وجد القيفه. شي صافي هادشي اللي كاين. العسل الا مازال عندك عسل حيد شي كويس. سكاي كلاسي. ايوا هادشي اللي كاين بنتي. هادشي اللي خصك توجد. هنايا بابي بيسون على الفلفل. انا بغيت نعرف واش كيتحمر الكيلو في دقه وحده. جو بونس وي ماشي نص كيلو بنص كيلو نفيكو. المهم انا خدمت شويه ديال الذكاء ديالي. شعلت الفران الفوق والتحت على 200 دوغري اي غادي نبقى جالسه قبالته. وحطيته هنا ماشي لتحت وماشي لفوق نيفو موين. فوالا المهم هذا الكريسي ديالي وليلى غتجلس هنايا. سينون لي شيري اون دي شوز المهم المريقه ديالي بعدا باش طيب. اوتر شوز اللي خاصكم توجدوها هو لاباي فوتو كتميل هو الزنجلان. دونك الزنجلان خاصكم واخ جو بو نكمل شنو كنت كنقول. جو بارلو ابخي نعطيك واخا. دونك جو ديزي هو الزنجلان خاصكم تنقيوه وتحمروه بمالا كتجيب لو بوس. تنقيوه وتحمروه. انا شريته واجد. دونك خديت هادو سي دي غرين دو سيزام غريي هما اللي كنشري دابيتود. يمكن لكم تشريوهم نورمال وعاد نتوما تنقيو وعاد تحمروا. مي فوالا انا قلت اون تاش او موا اي غادي خصنا كيلو. دونك بالنسبه للسلوكين يتحمر. غنجيو دابا وغادي نصوبو غادي نقليو اللوز. بون لي شيري انا بديت كنقلي اللوز. دونك عمرت هذه حد النص لان الزيت حتى هي كنخدموها في السلو. دونك كنديرو الزبده والزيت ديال القلي او ميم طون. هاد الزيت هادي هي اللي غادي نقليو فيها البريوات. ماشي البريوات حوايج باكيه. هادشي اللي قالت لي ماما. الفورس مازال شويه اون فيت طلعت لا طومبيراتور ديالو درتو 250. عيطت ماما اي فوالا باش نشوف زعما واش داكشي هو هذاك.
فوالا. المهم اللوز خاصنا نهزوه يبدا يبان لنا انه بدا يولي دوغي، لان هو كترجع عليه السخونيه ديالو. الا رجعت عليه السخونيه ديالو وكان هو ديجا تحمر غادي يصدق محروق. وهذه اللي كانوا سولوني عليها هذيك النهار ملي شريتها خديتها من اكسيون. كيلو ديال الزنجلان اوبست منقي ومحمر، كيلو ديال الفورس محمر. دونك هانتوما بحال شفتوا كيجي لونو كيولي دوغي، ما كيبقاش بيض. اي سا برون دو طون. راه كوميم واحد نص ساعه وحتى اللي درت له 250 دوغري الفوق والتحت، مي بيان سور بقيت جالسه حاضيه. عندنا هنايا ربعه نتاع اللوز اللي غنديرو من الفوق، كيلو ديال اللوز اللي غنديرو لداخل. غادي خصنا العسل، دونك تنهضروا مع ماما عطاتنا القياس اكزاكت. غادي خصنا العسل الحره، سكر كلاصي. دونك هنايا خديت طحنت المسكه الحره. اون فيت المسكه ملي كتطحنها بوحدها كتلصق. دونك ماما قالت لي خديت معلقه ديال السكر طحنت مع هذيك المسكه الحره اللي كانت عندي. دونك فوالا مسكه حره. غادي خصنا النافع اي باغي النافع ها هو راكم عارفين نقربوا لهنايا. دونك النافع هو لانيس جو بونس. هانتوما شتيو تيكون فريمون هكا حبوب اي طحنتو حتى ولا هكا بودغ غبره هكا داير. بون قالت لي ماما يكون رطب، انا عندي بريسك رطب مي سي با غاف. دونك هذا طحنتو في تيرموميكس اي فريمون قولي واحد تقريبا 1 مينوت ا فيتيس 10. اشاك فوا كندير ب 10 سكوند 10 سكوند. دونك فوالا. اي غادي خصنا القرفه اوسي لا كانيل. اي اون شوز سي كو بور اللوز ملي تكونوا اي بيان سور خصنا الزبده 600 غرام ديال الزبده اي الزيت ديال القلي حتى هي نخليوها. اي جو ريفني دونك بور اللوز غادي خصنا ملي تجيو تهزو فيت اتونسيون باش يكون غير ان بتي بو دوغي باش ملي ترجع عليه السخونيه يكون لونه مزيان. دونك انا هادو زعما جو بونس اي جو تروف انهم مزيانين. غادي ندير الزبده. جو سي كو هذه واحد العامين ولا ديك العام اللي كنت بارطاجيت معكم نيت لا روسيت ديال سلو، كنتو قلتوا لي الزبده خاصها تصفى من الفوقاني ديالها. بون انا غنقولها لماما، شوف ماما شنو غتقول لي واش ولا لا. مي بزاف اللي قال لك ديك البيوضيه نتاع الزبده خاصها تصفى. دابا لا كيسيون كيفاش كتصفى ديك البيوضيه. فوالا انا الزبده اللي خديت هذه فما فوالا. الو لا ماما شوفي واحد السؤال. بونجور. وي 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 مازال كترضعي بنتك. يلا شوفي ماما ديك الكشكوشه الفوقانيه ديال الزبده اش غنديرو؟ خاصنا نزولوها نورمالمون لا؟ خليها تغلي. خلي الزبده تغلي. اها الزبده تغلي باش تاخذ داك الماء ديالها صافي. ما كتبقاش الوغ بوغ الزبده. المهم انا كنقول لك خاصها تبدا تغلي حتى تزول لها هاد الكشكوشه ما كتبقاش من الفوق. فوالا دونك ماشي جوست اننا ندوبو الزبده. دونك ماما كنديرو بيغ نوازيت ولا ما عرفت سميتو. فوالا دونك ها هي دي الزبده دابت شتيوها فريمون وبقى نقص فريمون لا موس بزاف وبقى غير هاد شويه هذا زولتو بمعلقه. واخا قالت لي ماما سي با غاف مي بون زولتو بمعلقه. دونك الزبده ديالنا ها هي. اي بوغ العسل فوالا درنا القياس هذا ديال كاس ديال الاتاي. فوالا دونك هذا قالت لك ماما خاصنا ندوبو شويه. دونك غادي ندخلوه الميكرو دوب. المهم خاصها تكون خفيفه. اي الوغ اوني 4 بيرسون دابا اللي كنصوبو سلو. دونك في الساعه ديالنا غنديرو فيها الطحين. تسناي اصبر ماما حنا يلا غنديرو الطحين. شوفوا ماما قلنا ليطاب وقلنا واش درتيوها. ديروا الطحين درتيو الطحين نقولوا لك نعم ديك الساعه دوزي اللي خاص من بعد. الوغ شويه ديال الملحه اون بتيت هاد الشطات 3 المعالق ديال النافع. غادي نديرو القرفه. غادي نديرو القرفه 3 ديال المعالقات. فوالا 3 المعالقات بحال هكا يكونوا مقدين. المهم شويه ما تزيدوش فيه غير شويه. لا ماشي مقدين كاع شويه. صافي
سي بون كوم سا. فوالا يلا تسناو. دونك غادي نزيدو 400 غرام تاع السكر كلاصي. وعملناها مع القصريه بالقرفيه. ما عملناهاش. شكون اللي دارها اختي؟ الو غناخدو معلقه صغيره هكا نتاع المسكه حره اللي انا طحنت طالور مع شويه ديال السكر. ماما سي بون معلقه انا ياك؟ انا اكثر من معلقه. معلقه نزيدها ماشي تاعها معلقه لا صافي معلقه لا درت معلقه ونص انا. دونك غنخلط انا هادشي ديالي هنايا غير هاد لي زيليمون سيك وعاد ابري غادي ندير في واحد البانيو كبير باش ديك الساعات غادي نزيد عليه الزنجلان واللوز. دابا غادي نبداو بالزنجلان كلشي خدم الترموميكس ديالو. دونك غادي ندير هنا عندنا كيلو غادي نطحنوه على 3 النوبات. دونك غنديرو فيتاس 10 16 ثانيه. دونك اول حاجه غادي ندير 400 غرام فيتاس 10 16 ثانيه وغنوريكم كيفاش كيخرج ابري. دوماج ما سمعناكش. وماما يلا طحنا الكاطسون الاولى عشان نوريك واش هكا. واش هكا كلشي غيوري. الو هانتوما طحنا الاولى خاصها تخرج بحال هكا فريمون شتيو بحال سلو مي تيكون هكا كنبداو كنهبطوه. دونك 400 غرام تكون مطحونه بحال هكا. الزنجلان اللي غادي يبقى لنا دونك 600 غرام غادي نديروها فيتاس 10 بوندون 6 سكوند. دونك هذا خاصوش يكون مطحون مزيان. سمعتيو ليه 6 سكوند فيتاس 10. ماما هذا غير تهرمش. دونك هادي بحال اللي كبتي كل زنجلانه وحده وقسمتيها على جوج ياكي. وانا تنوريك ماما هانتي شوفي. لا مازال خاصو يتزاد. انا مازال عندي شي وحدين كاع مازالين قابطين راسهم من تحت. دونك غادي نزيد 6 سكوند وحده اخرى. خمسة ماما 5 3 ماما شنو 3 فيتاس 10. فوالا هو دا انا كي شتيو كيفاش داير. دونك درت 6 سكوند في 2 سكوند ابري باش يجي هكا يبقاو ما يجيش مطحون. فات ما بغيناش يجي بحال هكا باتو. انا في القصعه ديالي صغيره خديت هاد لو باك هذا اللي عندي سان باك جوي كان عندي بقالي في الكراج من هادي شحال غسلته مزيان اي فيه غادي نخلط دابا سلو. بون غنديرو الزنجلان ديالنا حيت عندي القصعه ديالي صغيره. دونك دابا نعمرو زلافه ديال اللوز عادي واخا ماما. دونك هاد الزليفه هادي غادي واخا ماما حنا واقفين عليك. الزلافه لا تعمونه كبيره. لا غناخدو الزلافه الاولى نتاع اللوز قالت لك خاصنا نطحنوها مزيان 10 المهم فيتاس 10. فوالا الوغ اللوز بغيناه يكون بحال هكا. دونك ها هو دا فريمون هانتوما طحناه حتى ولا بحال اون كريم او بور. جونغ غادا يمكن لكم تزيدو شويه وتارتينيوه. الوغ لي شيري اللوز اللي غادي يبقى لنا هنايا كتقسموه على جوج كومسا باش كيتطحن لك مزيان. اي غير خصك ديرو 7 ديال الثواني فيتاس 6. دونك كيجي هنايا بحال اللي قلتي اللوز مهرمش. فوالا مي مهرمش مزيان. الوغ لا ميم شوز بالنسبه للوز ديالنا اللي درنا له اللي خليناه لوجه. دونك 250 غرام حتى هي كنطحنوها 7 سكوند فيتاس 6. فوالا هانتوما شفتوا لا تيكستور. بون انا جاتني اكثر من زلافه ماما. نخليها غير زلافه. المهم تبعنا النصائح ماما قالت لك نخلي غير زلافه. دونك بقى لي هاد شويه هذا غادي نديرو في غنزيدو على السلو ديالي. يلا تسنى انا خاصني نطلع لهنا. دونك العسل دونك دابا جينا درنا العسل وغادي نخلطو مزيان وعاد ابخي غادي نزيدو الزبده.
فوالا لي شيري هانتوما زدت انا تقريبا نص كاس. هذا الكاس هذا عندي النص ديالو زدتو بالزيت ديال القلي اللي حطاها تما. اي فوالا هذه لا تيكستور. دونك قالت لي خاصك تجمعو هكا فريمون خاصو يتجمع لك. شنو ماما قلت لقيت الداتا زيت القلي فين قليت اللوز بيان سور. هانتوما فوالا صافي. دونك فوالا دونك هكا تو دي كو القياس مزيان لانه واخا هانتوما غادي تفرتت في ساعتها سي با سي غاف مي ملي كيبرد كعاد كيزيد يطلق اليدام ديالو. فريمون خاصو واحد الجهد. فزكت ماما ما غاديش نكبو كامل في الطبسه انا عندي الطبسه صغير دونك غادي يجيني تعلي واحد جوج طباصل. بالنسبه للناس اللي عندهم ديك الفران ديال عفيفي دونك هذا كيجي قياس الطبسه الكبير تاع الطاوه العفيفي. ياك ماما راهي هذا ولا حمر. دابا غادي نجيو غادي ناخذ اللوز ديالنا اللي هرمشناه وغنديروه من الفوق. الوغ فوالا دونك هنايا حنا من بعد ما جينا درناه كتاخذوا الدلاك باش كتدخلوا اللوز لداخل. فوالا السلو ديالنا هو هذا. فوالا هبطو مزيان بسميتو. ابخي دونك دابا غديروا عليه سلوفان فريمون تشدوه مزيان ولا خنشد ميكا ولا شي حاجه اللي تغطيوه مزيان وعاد ديروا منديل. اي ان شاء الله لو لوندوما عاد غادي ديروه عاد غتقطعوه. بون انا جي لامبرسيون في ليبيسور درتو شويه عالي مي فوالا عرفتي راه ان سيغتان مومون عييت كتقول لي ماما زعما غير قلب وشوف شحال غادي يجي. قلت لها ماما شوف كيف ما بغا يجي سي با غاف المهم هو المذاق. دونك واخا عالي جو بونس نقطعو طريفات صغيورين. بريف اون فيغا سا دوما ان شاء الله. عرفتي كنهبط هادشي اللي كيبان لي هنايا مازال طالع. اي بي فوالا بون انا صافي شويه تاع السلو درتو هنايا هذه داق لي تري بون. بعدا واحد الحاجه عندنا كنت نساوها سي كو ملي تحمروا الفرص غربلوه عاد خلطوه. انا ما غربلتوش لان ماما ما قالتهاليش دوكو دار لي شويه تاع الحليبات. بقيت كنعرك فريمون هذا بالكف نتاع يدي باش هرستو. بون غندوق ترو بون. دابا فراسكم واحد حاجه انا سلو كناكلو قبل رمضان ومن بعد رمضان مي في رمضان في وقت الفطور ما عنديش معاه في السحور ما عنديش معاه. جيم بيان لو افون اي لو ابري. الوغ فوالا جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم تكون دخلاتكم بحال هكا باش نمشي لهنا تكون دخلاتكم شويه في الاجواء ديال رمضان. تتقولوا لي نتوما شنو وجدتي وحنايا ان شاء الله دابا درنا رونديفو عاوتاني سامدي بروشان. دونك ان شاء الله تكون عندكم الفيديو الحد الماجي غادي نديرو فيها الحلوه الشباكيه. ماما كتبغي تخلي الحلوه الشباكيه فريمون حتى الليله ديال رمضان حتى لاخر حاجه باش كتبقى ديك كروستيونط وكروكونط وداكشي كامل. اي بي فوالا دونك جيسبر ان الفيديو تكون عجبتكم. بارطاجيو معايا اللي عندكم شي غوسيت مبدله نتاع سلو. المهم كوم سا نعرفوا راسنا شنو غنوجدو العام ماجي ولا نبدلو ولا نعرفوا نو سريس كو لي زوتر فيل شنو عندهم. Je vous fais de gros bisous. ما تنساوش تتبعوني في انستغرام ديالي اللي هو ليلى زاوي اوفيسيال غنخلي لكم هنايا. et je vous dis سلامه.